ولسه الواد هيتكلم، ولسه شكله هيعافر، ولسه شكله هيكمل، ولسه حياة، ولسه ربه هناك وياه، ولسه قصة وحكاية، ولسه هتيجي دنيايا، ولسه كلام، ولسه سنين شهور وأيام، ولسه البنت والمسرح، ولسه ليا هناك مطرح، ولسه هعيش وادوب واسرح ومحنش وقت الاستسلام، ولسه باقي هناك أحلام، ولسه عمر، ولسه زمان، ولسه المشهد الأحلى، ولسه بكرة نهار أحلى، ولسه لازما تكون فرحة وفخر الذكريات جرحة، ولسه علام، ولسه بتعرف تعد الكام، ولسه دنيتك انت، ولسه في قصتك حتة، ولسه بقية سيناريو الفيلم اختارك بطله بقاله زمان، ولسه كمان كمان وكمان، وتعمر أرض خربانة، وتخضر خضرة نشفانة، وتلون عمرك بلون البحر، وتشيل من السما غيومها، وتنقي روحك بنور الفجر، وتعيد للدنيا ألوانها، ولسه رسوم لسحاب، وطفل في ايده طيارة شافها عدت لكل ضباب، ولسه كتير من الأحباب، ولسه أصحاب، ولسه شعرك الأبيض، ولسه الناس، ولسه الضحك والإخلاص، ولسه عمر طويل جدا مليان بكتير من الأحداث، ولسه تاريخ، ولسه تاريخ لكل تاريخ، ولسه عيال، ولسه هتيجي كمان أجيال، ولسه سفر، ولسه جمال، وعينين هتشوف حياة تانية، وأوقات هتفوت كأنها ثانية، ويتعدل كل اللي طب ومال، ولسه الحال هيبقى غير الحال، ولسه جواب، ولسه سؤال، وتعيش ما كنت لتعيشه، وتنسى من الهوى طيشه، وتطير روحك بعيد أميال، وقت ما تنتهي رسالتك، وقت ما تشبع بعيش وقتك، وتشد الأرض الترحال، تعيش أبدية فرحان، تصير واحد من الأبطال، تصير واحد من الأبطال.